سلام البنات، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم تلقاكم كاع بخير. يا درا واش راكم مع رمضان؟ et surtout واش راكم مع الحيرة تاع الفطور تاع رمضان؟ كل يوم واش نطيب واش نزيد. alors اليوم جيت نحي عليكم شويه، نقص عليكم، نعطيكم une idée. درت هاد la pomme de terre farcie، يعني بطاطا محشيه، طريقه بزاف سهلة وبنينه. وعلى بالكم بلي الدراري كاع يحبوا la viande hachée و les fromages والبطاطا. alors نروحو كيف كيف نشوفو طريقه التحضير تاع هاد le plat واش نسحقو فيه. هنا bien sûr عندي بطاطا حبيبات، نتوما ديروا على حسب عدد افراد العائله. نقيوها، قطعوها en deux وفرغوها هكذا في الوسط كيما درت انا. bien sûr نحوها من الوسط مش حنرموها، نحتفظوا بها. تقدروا تغليوها، يعني طيبوها، تعبزوها، تزيدوها la farce تاع البوراك، ولا ديروا بها العجيجات، يعني تزيدوا عليها وديروا عجيجات، ولا المعقوده، يعني كيما حبيتو، l'essentiel ما ترميوهاش. وهذه هي يعني المغرفه اللي فرغت بها لداخل. اذا كانت عندكم، والله العظيم يعني كنز هديه. واش نقول لكم، chaque fois نستعملها كي نجي ندير دولمه ولا تساعدني بالبزاف وبلا ما تكسر surtout البطاطا. على بالكم الموس ولا المغرفه تكسر البطاطا، هاد الاداة لا لا. واش راني حندير في الحشوه ديالي؟ هنا عندي نص حبيبه تاع بصل صغيرة برك قطعتها، زوج سنينات تاع الثوم، وعندي هنا فلفل الوان، يعني les poivrons هادوما، مع un demi oignon و deux gousses d'ail هكداك à peu près. voilà، pour les poivrons ماشي obligé ديرو هدايا الصفر والحمر et tout، هذا من الذوق بزاف بنين. انا كان برك متوفر عندي، تقدروا ديروا هذاك الخضر، l'essentiel ديروا فلفل. الفلفل حيمد الذوق بزاف بنين la farce ديالنا مع la viande hachée، bien sûr كيما قلت لكم على حسب الكمية اللي حنديروها. et pour les épices عندي هنا شوية تاع الملح، شوية تاع فلفل كحل، شوية تاع الكمون عفوا، وعندي هنايا شوية تاع فلفل عكري حار. حبيتها تجي شوية épicée، يعني ال goût تاعها مع الفلفل تجي يعني ذوق شغل mexicain هكا شويه. alors حتجي بزاف بنينه. ودرت لها شوية تاع الزعتره. وهنا عندي شوية تاع الزيت. واش درت فيه الزيت؟ هنا درت فيه الثوم، سنينه برك تاع الثوم، وشوية les herbes de Provence. اذا ما كانوش عندكم ديروا juste زعتره، وحندهن به كاع هذيك البطاطا ديالي. voilà، هذه هي الحاجة الاولى ولا الخطوة الاولى اللي لازم نديروها. نروحو نشوفو كيف كيف. هنا البطاطا ديالي bien sûr ما مغليه ما والو، يعني حطيتها هكذاك خضرة. جيت ملحتها، bien sûr لازم نملحوها شويه، ومن بعد باش نروح ندهنها بهذاك الزيت اللي قلت لكم درت فيه سنينه صغيرة برك تاع الثوم وشوية تاع les herbes de Provence باش يعطولها الذوق، ما تطيبش هكذاك fade صامطه. voilà، ندهنوها هنا في المقطع هذا ندهن فيها من الفوق. من بعد حكمت كل حبيبه وحدها، اقلبتها ودهنتها يعني كامل. سما ندهنوها من الفوق ومن تحت هكذا باش ما تنحرقناش bien sûr في le plateau. واللي قعد لي من الزيت دفقته في le plateau، وندخلها الطيب على 170 ولا 160 درجة، يعني طيب في غردها بعد ما نكونوا غطيناها bien sûr كيما راكم تشوفوا هكذا بالالومنيوم، راح يعاونها باش طيب لي تمتم. voilà، هنا راني كنت نغطي فيها. قلت لكم طيبوها على 160 170 درجة هكذاك، ما تقويولهاش النار، وخلوها طيب في غردها. من بعد كي تلحق هكذاك تشوفوها طابت، يعني دخلها طيب، ما تخلوهاش حتى وين تفسخ كامل. نحو لها ال papier aluminium وخلوها تاخد تحميره خفيفه، يعني تولي برك dorée، هذا مكان، وتنحيوها. ونروحو دوكا نديرو la farce ديالنا. انا خديت طنيجره صغيرة هكذا برك، ولا تقدروا تاخذوا مقلة اذا كانت عندكم مقلة غامقه شوية ولا كبيره، باش l'essentiel تخدموا فيها à l'aise وتقلبوا la viande hachée تاعكم à l'aise. درت فيها كمية تاع الزيت وجيت نحبط la viande hachée تاعي. voilà، هنا نروح نقلي la viande hachée شوية، يعني نقليها قبل هكذا وحدها. صدقوني هاد la farce بزاف بزاف بنينه، surtout بالفلفل. يعني قلت لكم اذا ما كانش متوفر هذاك الفلفل تاع الالوان، يعني هذاك الاحمر والصفر et tout، يعني ماشي obligé هذاك، على بالي بلي غالي شوية وكامل. اذا ما كانش متوفر ديروا l'essentiel فلفل خضر معليش، parce que الذوق هذاك اللي يمدو الفلفل exceptionnel في هاد la farce. voilà، هنا بعد ما تقلات لي عفوا la viande hachée تاعي، درت لها هادوك les épices. نعاود نفكركم، درت شوية كمون، شوية فلفل كحل، شوية ملح، وشوية فلفل عكري حار. قلت لكم حبيتها تجي شوية حويره، وزدت حبطت عليها هذاك الفلفل كامل مع البصل والثوم، حبطتهم هكذا على جهه، نخلطهم très bien مع هذيك la viande hachée. هنا بدون اي اضافات، ni قطرة ما، ni نص فنجان ما، ni rien du tout. نخلو que la viande hachée مع الفلفل، juste هكذا نخلطوهم bien، نغطي عليهم ونخليهم على نار قليله، ما نقويولهمش النار باش يدبل الفلفل هذاك في غردو. من بعد شوفوا هنا بعد ما طابلي، شوفوا كان طلق الماء ديالو، من بعد خليته حتى وين نشف، هنا كان طابلي تماما. واش نجي نضيف له هنايا؟ نضيف له شوية تاع صلصه الطماطم. نتوما اذا كنتو موجدين في الدار طوماطيش كنتو سكرفشتوها وطيبتوها، يعني وجدتوها صوص بيتزا، ولا تقدروا تنحوا منها شوية، sinon تقدروا تسكرفجوا حبيبه صغيرة فقط تاع الطوماطيش، ولا ديروا كيما انايا درت directement هذه اللي واجدة، ما نكذبش عليكم ولا منقصه عليا حيره، وتجي بزاف بزاف بنينه. نتوما اذا درتو طوماطيش يعني fraîche، tomate fraîche سكرفشتوها، زيدوا معاها مغرفه صغيرة تاع tomate concentrée، ومن بعد غلقوا عليها وخلوها طيب في غردها. ومن بعد اذا كي طيب طفيو لها وخلوها تبرد على جهة. وهاي ليك la farce تاعي واجدة، وجدت لي تمتم البطاطا تاعي، عفوا هاي ليك تاني هي نحيتها من le plateau هذاك، راهي واجدة، خدات يعني une couleur claire dorée. وهاي ليك la sauce هذيك اللي قعدت لي منها، درت لها شوية تاع الملح، شوية تاع الزيت، شوية تاع الزيتره وفلفل كحل، يعني تبلتها شوية بننتها وحطيتها de côté. وعندي شوية تاع fromage râpé. عاود خديت هذاك le plateau اللي كنت طيبت فيه البطاطا، دقت هنا تعرفوا علاش نحيت هذيك البطاطا، voilà نحيتها juste باش نفرش من تحت هاد la sauce tomate هكذا، تفرشوها juste هكذا من تحت. قلت لكم ما تنساوش تاسيزونيوها، يعني il faut assaisonner هاد la sauce هادية parce que سامطه ما فيها والو، même pas الملح ما فيهاش. وانتم اذا كانت عندكم اللي واجدة بلا ما نعاود لكم استعملوها. من بعد ستفوا فيها البطاطا ديالكم، شوفوا كيفاش راهي اي طيبة، يعني هي طيبة très très bien، بصح خلوها حاكمه روحها ماشي حتى وين تنطلق، وسعفوها بكي ترفدوها. شوفوا انا تكسرت لي حبيبه، بصح معليش normal، نحطوها نستفوها بهذه الطريقة هذه، نرجعوها كما كانت. voilà هكذا انا كملت ستفتهم كامل. قلت لكم un plat بزاف ساهل au même temps بزاف بزاف بنين. ونروحو هذيك la farce ديالنا نعمروها لداخل. وشنو كي تعمروا البطاطا تاعكم حاولوا كيفاش ما تعبزوش هذيك la viande hachée تاعكم باش la forme تاعها تجي شابه، تجي bombée هكذا من الفوق. انا هذا هو الشكل اللي كنت نحوس عليه. وديروا لها fromage râpé من الفوق على هاد الطريقة هذه، يعني 100 غرام برك تاع fromage cheddar دار لي هاد الكمية. voilà هكذا يعني كملت le plat ديالي. نروح ندخلو للكوشه bien sûr اللي ما طفيتهاش، نخليه يتغراتينا très très bien، ما نشعلوش من الفوق، يعني نخليه يطيب واحد 10 دقائق ولا ربع ساعة من تحت، طيب هذيك la sauce تاخذ منها البنه هذيك البطاطا، من بعد نحمرها من الفوق. وهاي لك النتيجة، جات بطاطا محشيه pommes de terre farcies بزاف بزاف بنينه. هذيك la sauce زادت فيها الريحة وال goût تاع هذاك الفلفل، يعني جا بزاف بزاف بنين. قدمتها على هاد الشكل هذا. bien sûr في رمضان راكم على بالكم نحبوا حاجة اللي تكون خفيفة واللي تنقص علينا حيره في الكوزينة واللي ما تشدناش بزاف الوقت وما نوقفوش معاها بزاف. alors هذه وحده من الوصفات اللي ما تعبناش. هايليك هنا حاولت كيفاش نسقيها قدامكم. voilà صراحة ولا غير تجربوها ماكمش رايحين تندموا عليها. هاي لك انا حليتها لكم باش تشوفوها، قلت لكم طيبة très bien. وشنو ما تخلوهاش تفسخ، اذا فسخت لكم حين تاكلوها purée. وهاي لك لداخل. شهيتكم في الجنة. ان شاء الله la recette تاع اليوم تكون عجبتكم، ان شاء الله تجربوها عندكم وتخلوا لي الراي تاعكم في le groupe تاعنا فيسبوك ولا في التعليق sous la vidéo. ونقول لكم نتلاقاو في une prochaine vidéo ان شاء الله مع une nouvelle recette. سلام.